السلام عليكم، يسعد مساكم صباحكم كل اوقاتكم يا رب. هذا بكل ادب واحترام احكي مع شيعة ايران، حزب الله، حاذكر اسماء بالمسميات، ما احكي كلام مشان ما تتضايقوا، خلص حزب الله. ورح اقول عن الحشد الشعبي والحشد الشيعي بالعراق، ورح اقول عن حرس الثوري وفيلق القدس بكل احترام مثل ما بدكم. طيب شو قدمتوا للمنطقة؟ شو قدمتوا لحالكم؟ شو قدمتوا لمشروعكم؟ عم تطلع على لبنان مثل الأم اللي حاطة طفل ببطنها اللي هي لبنان، وهالطفل هذا عنده حبل سري بيتغذى عن طريقه من أمه. اجت إيران قالت لحزب الله قطع الحبل السري هذا بدخوله على سوريا. في طفل بيقطع الحبل السري تبعه، عم يتغذى منه، ما له غير هالمنفذ منه، قطعوه. دخلوا على سوريا، دمروا سوريا، قتلوا أطفال سوريا مثل ما عم نحكي، قتلوا أطفال سوريا بالقصير والحولة بشيء لا يوصف المجازر اللي عملوها. حصار الزبداني وما بدنا نكتر بالكلام. ورطوا أهل غزة بحرب، دمروها لغزة كلها عن بكرة أبيها. هي دمروا جنوب لبنان، 700 ألف نازح. شو أمنتوا لهم للنازحين قبل ما تضربوا الصواريخ؟ قالت لكم إيران ضربوا صواريخ، ضربتوا صواريخ. شو صار فيهم أهل لبنان هلا؟ قالت لكم فوتوا على سوريا، دمرتوا سوريا. شو صار فيكم هلا؟ تسكرتوا، قعدتوا، البحر من أمامكم والعدو اللي صنعتوه من وراكم. ايام 2006 لما دخلتوا حطيناكم بعيوننا وبقلوبنا، ندور على عيله نحطها عنا ببيوتنا، ما عاد لقينا الاكل والشرب والمعسل اللي كانوا يجيبوا لكم اياه العالم. وصور حسن نصر الله، الله حسن نصر الله كانت على حيطان بيوتنا محطوطه، وبالساعات تبعاتنا كان في صور صغيره نحط صوره حسن نصر الله مشان كل ما نشوف دلوقتي نشوف حسن نصر الله. ما كنا نقول شيعه ولا غير شيعه، بس انتم فتوا لعنا يا لا تراث الحسين ودمرتوا مساجدنا وقتلتوا اطفالنا يا لا تراث الحسين، واتهمتونا بالارهاب عفستوا تعفيس غريب عجيب. يعني لكن اليوم شو اعددتوا لعدوكم؟ عدوك معه رشاش، رشاش معه، انت حامل سكين. طيب انت رميت نفسك بالتهلكه، يا رب العالمين قال ولا ترموا بانفسكم الى التهلكه. عم ترموا نفسكم بالتهلكه وهالشعب اللي معكم عم ترموا بالتهلكه. هلا خلصنا منكم، عم تبلوا حالكم، ما عندكم شيء تعفسوا فيه، عم تعفسوا باهل بلدكم. وقال رب العالمين واعدوا لهم ما استطعتم من قوه. شو اعددتوا لهم؟ هن عندهم طيران، انتم عندكم بواريد. شو عملتوا؟ شوفوا الجنوب شو صار فيه. واللي بيحزننا وبيقهرنا اقسم بالله العظيم انه الارض العربيه هي بلبنان هلا الجنوب عم يروح. هذا العدو لا يرحم، عدوكم لا يرحم. مثل الطبيب ما بيعالجك معالجه، بيقطع الايد بتر، عم يقطع، بده يشيل الحزب مع الارض كلها. شو هالغباء تبعكم ها؟ لوين وصلتوا حالكم؟ وصلتونا؟ انتوا بدكم تصحوا؟ المهدي ما حيطلع الخراب، ما حيطلع، ما حيطلع.